Salam alaikum shabab, نتمنى تكون كلشي مزيان. J'espère que vous allez bien. هنايا aujourd'hui on va voir le démontage et le dépose de cerveau frein. هنا غادي نشوفو كيفاش كتحيدو cerveau frein كيفاش كنديمونطيوه. هو ما كيديمونطاج راه indémontable mais pour voir les différents composants de cerveau frein. هنا كيما كنشوفو التويو كي غولي le cerveau frein et pompe à vide. هنا كيما كنشوفو هاد التويو هذا هو اللي كيزدي لينا ما بين pompe à vide والسيرفو فران. هذا هو اللي كيجيب لنا الديبرسيون من البومب افي. هنا كيما كنشوفو هذا هو الغوسور كي اتيغي شتي كيفاش كيتيراو. هنايا عندنا واحد الكونتاكتور دو فران. هنايا تنديمونطيو الروسور هو الاول باش كنديمونطيو واحد البولون دو فيكساسيون. il y a un boulon de fixation, il y a 4 boulons de fixation en dessous. On a déposé un circlips pour démonter un axe pour démonter le pédale de frein et le servo-frein. هنا كما تنشوفو غادي نفرقو متر سيلندر على السيرفو-frein. On a desserré les crocs de fixation. هنا كنحيدو les crocs ديال الفيكساسيون. هنا كنحيدو السيرفو-frein. هادي هي قلنا لا pédale de frein avec le support. Il est très fort pour la sécurité. وهنايا عندنا السيرفو فران. وهنا عندنا المتر سيلندر. بالنسبة للمتر سيلندر هاد البلاصة هادي هي فاش كيدخل لينا تيج. قلنا كاينين جوج ديال لي تيج في السيرفو فران. كاين تيج دو كوموند اللي كيكون غوليي، هي ان تيج دو كوموند كي غوليي افيك لو بيدال دو فران، و هي ان اوتر تيج كي كوموندي ا لي بيستون دو متر سيلندر. هنا عندنا واحد التيج تيكون ما عنده علاقة مع البيدال دو فران. عندنا واحد التيج اخر اللي تيكون تيكوموندي لينا فهاد لي بيستون اللي كيكونوا لداخل ديال المتر سيلندر. هنا هذا فين كيدخل باش يكوموندي لنا في دوك لي دو بيستون. هنا تنشوفو ان شاء الله السيونس تاع المتر سيلندر. هنايا كيما كنشوفو كنديمونطيو التيج ديال البيدال دو فران. هاد لو تيج دو كوموند. هاد لابيس هادي، هاد لابيس اللي حيد دابا هي فلتر اير. هي كتسمى فلتر اير، هي كتفلترينا البرد، كتفلترينا لير كي بينيتري فيا لابيتاكل. يعني هذا هو اللي كيفلترينا البرد اللي جاي من لابيتاكل وبيدخل لينا عند الشومبر ا. هنايا كيما كنشوفو كاين خاصها تكون واحد ليطونشيتي، ما خصوش يكون تيتنفس. هنا ضروري خص تكون هاد ليطونشيتي. هنايا كيما كنشوفو تيفرقو غير بلا مول. اون ديمونط افيك لوتي لا مول حيت هو قلنا ما تيديمونطاش. هنا كيما كنشوفو اون ا ليسي ان مورسو ne pas couper pour la sécurité parce que ce ressort il est très puissant. كيما قلنا راه هاد الرسور هذا راه قاصح بزاف، وإلا طار تيديرنا لو ريسك، كيديرنا شي خطورة، تيشكل علينا خطورة. داكشي علاش هذا راه ما قطعش السيركل كامل، خلى واحد شوية لتحت كما كنشوفو انا في الفيديو باش ما يطيرش عليه. ها هو انا يحلو شويه بشويه. هنا اون لو كلابي دو غوتوني كما كنشوفو هكا كتكون من الداخل. هنا راه عندنا كلابي دو غوتوني اون لاسي، مي لا بليبار دو طون اون يوتيليز لو بلاستيك في الكونستركسيون دو سو كلابي. هذا راه هو بيستون موتور. هذا هو كيتسمى بيستون موتور. تيكونوا فيه دي ترو اللي كيتعتبروا ديال الكاناليزاسيون اونتر الشومبر ا و الشومبر بي كما كنشوفو هنايا. هاد لي بيستون كما قلنا اون ميتال و كيكون رياجي افيك لو بيدال دو كوموند. هاد البيدال هي كتحكم فيه. ملي كتدفع لا بيدال كيدفع حتى هو كما كنشوفو هنايا. هو يدفع لا بيدال، دفع التيج دو كوموند، هو يدفع مع بيستون موتور. و اون اريا دو سو بيستون اون لو ممبران كما قلنا راه تيكون ملاصقه مع واحد الممبران. هاد الممبران قلنا كتكون جلد كما كنشوفو، ولكن راه جلد قاصح. سو ممبران اون كاواتشو مي تري فور تري سوليد تري دور، قاصحه بزاف. هو هنايا كنشوفو كنقطعوها بالموس. ها هو هنايا عطانا هو التيج كوموند والبيستون موتور والممبران. هادو الثلاثه هادو كيشكلوا لينا واحد لي فور ديال الكونديكتور. هادو هما كيريبريزونطيو لي فور دو كونديكتور. وقلنا كما قلنا في السيرفو فان تيكون عندنا دو زيفور. اون لي فور دو كونديكتور. Il y a aussi un effort
دو ديبرسيون. قلنا كيكونوا جوج ديال القوى في وسط السيرفو فران. عندنا هاد القوة هادي اللي كتجينا من التيج وهو بيستون موتور اللي كيعاوننا ديك القوة، وعندنا الديبرسيون حتى هو كيعاوننا في هاد بيستون موتور باش نديرو واحد ديبرسيون، باش تنزيدو واحد لي فو اخرى ديال الديبرسيون. هنا هادي هي الكلابي اللي قلنا اللي الكلابي اللي كتسد لينا الكاناليزاسيون بوغ سيباري شومبر ا افيك شومبر بي كما كنشوفو هنايا. هاد لي تخو ملي كيدوز لنا لير، وهنا كتكون سيباريا تاع على هاد الكلابي هادي هنايا هي اللي كتسيباري هاد البلاصه الاولى، هي اللي كتسيباري لينا شومبر ا على لابيتاكل كي سيباري شومبر ا على لابيتاكل. هنايا كيما كنشوفو البيدال دو فران، هاد الطول ديال البيدال دو فران متيكونش اعتباطي. ونا ايتيديي لا فورم دو بيدال دو فران حيت باش ما كانت طويله كتعاوننا في الفريناج، داكشي باش خصنا نديرو لها واحد لوتيد. هنا هاد الكونتاكتور دو فران on a expliqué ce contacteur de frein lorsqu'on arrive à le schéma de câblage. عاد غادي ندويو تنوصلو الشيما د كابلاج دو سيستيم دابيس، عاد ندويو على هاد الكونتاكتور دو فران، غادي نشوفو كيفاش كيتصل الكالكيليتور بهاد لي زانفورماسيون هادو. وهنا قلنا كتكون واحد لا سيبور اللي قلنا تري فور بور لا سيكوريتي، والبيدال دو فران توجور اون اسي بور لا سيكوريتي كيما شرحنا ديجا في الكور. وهادو هنا تيكونوا فيها لي تخو دو فيكساسيون. وهنا كيما قلنا راه باش ما كانت طويله باش ما كتعطي واحد لي فور لي كونديكتور. وهاد لي بياس راه من طبيعه الحال راه تيوقع فيهم لي زيغ هادو كيتكالو هاد الجلدات وكيبداو تيفويتيو النابر تولي عندنا واحد بريز دير ما تبقاش عندنا ديك ليطونشيتي. on a perdu la tanchéité, mais lorsque la défaillance a un composant de ces composants, on a changé toute le cerveau-frein complet. On n'a pas changé juste un pièce. هنا ملي تيوقع عندنا شي عطا في هاد لي كومبوزون هادو راه كنبدلو السيرفو فران كله هو، ما عادش نبدلو حنايا مثلا غير هادي راه وقع فيها التدويره كديرنا بريس دير ماشي نبدلو غير هادشي ما كيدارش، حيت هذا اصلا كما قلنا ان ديمونطابل هذا ما كيتفرقش، راه كيما شفنا فرقناه بلا مول ميمكنش نعاودو نسوديوه، وحيت الفريناج ما معاش اللعب حيت لا سيكوريتي ديالنا هذيك.